أهلا بيكم في قناة كاست سينما. اعملوا لايك واشتركوا علشان يوصل لكم كل جديد. لازم تفعلوا جرس الإشعارات. أهم حاجة اذكروا الله وصلوا على النبي. بيبدأ فيلمنا لما بنعرف إن كل الأمراض بقى ليها سبب، أي أن كل الأمراض بقى عندنا خلفية عنها، وبسبب كده زاد عدد البشر، وبالتالي زادت كل حاجة وحشة زي أعمال الشغب والانهيارات الاقتصادية. فقررت الحكومة وضع حد للناس، وكمان وضع حد للرعاية الصحية للناس الأكبر من 80 سنة عن طريق البرمجة والخوارزميات. كل ده فيلم بيحكيه جوستن للورا علشان يبيعه. لورا شغالة مديرة تنفيذية في شركة استثمارات كبيرة، يعني شركة إنتاج، وهي هنا علشان تشوف فيلم للشركة، وبتبدأ تسمع كل الكتاب والمؤلفين اللي بيجوا لحد ما بيجي شخص وبيحكي قصة لورا، وبنعرف إن جوزها واسمه توني، وكمان بينهم مشاكل هتوصل للطلاق. فبتتجاهل كلامه وبتقول لكريستيان مساعدها نمشي، وبنعرف إن عندها بنت وعاوزة تاخدها من توني. لما بتمشي بنلاحظ إن كريستيان معجب بيها، ولما بتخرج بتعرف إن رجل الأعمال بيرسيون مات، وده اللي بيقول لها عليه سيبستيان. سيبستيان ده ابن صاحب الشركة اللي هي شغالة فيها، وبتكون هتروح ألاسكا على طيارة خاصة لوالده. وهم في الطريق للمطار بتلاقي كمان شخص غني مات، لكن أول ما بتطلع للطيارة بتلاقي إن كريستيان مش هينفع يركب، فبيودعها وبينزل. وبعد شوية بيجيلها رجل أعمال رايح لألاسكا كمان، فبيبدأوا يتكلموا سوا، لكن بعد شوية بتلاحظ سنانه وهي بيضة جدا، فبتتجاهل الأمر وإن دي طريقة بتبيض الأسنان جديدة. بعد شوية بتحتفل لورا بعيد ميلاد آن مع توني، ولكنها مش بتكون مبسوطة لأن كل واحد في مكان، لدرجة إنها بتقفل المكالمة ومش بتكمل. أخيرا بيوصلوا لألاسكا والكل بيمشي في عربياته إلا لورا، بس بتتصرف. بنعرف إنها سافرت علشان تاخد فكرة عن حياة العائلات هناك وتنتج فيلم عن حياتهم لحد تاني يوم. وبترجع لورا للندن، وهي في الطيارة بتقابل واي، وبنعرف إن سباستيان اداهم كتب لتشجيعهم على العمل. وأول ما بتوصل لندن بتقابل كريستيان، وبيكونوا رايحين مزاد للوحة عائلة ملكية غنية بتحكي اللوحة عن سفينة ميدوسا قرب سواحل موريتانيا، واللي غرقت ومات عليها ناس كتير بسبب قلة وجود قوارب نجاة. بيبدأ المزاد ب50,000 جنيه استرليني. في الوقت ده بيجيلها مكالمة من آن، وده بيخليها تلفت الأنظار، فبتقرر تنهي المزاد ب2 مليون جنيه. وهي بتتكلم مع آن بتشوف واحد من الحضور سنانه بيضة، وفجأة بتحصل فوضى في المكان بسبب واحد من العائلة الملكة بيتخنق وبيموت، وده بيخلي الحكومة تعمل حظر لمدة 3 أيام. وفي الأخبار بيتقال إن ممكن يكون السبب جماعة إرهابية، وإنه مات بسبب مادة سامة، وأول أعراضه توهج ملحوظ في الأسنان، فبينقسموا ما بين عمل إرهابي أو مجرد فيروس وانتشر. بعد شوية بنشوف لورا مع كريستيان، وبتجيلها مكالمة من آن، لكن بترد عليها مارسا أمها وبتقول إن آن معايا، فبتتضايق لأن آن هتقعد معاها. وبتكلم توني وبتقول له هروح لهناك ولازم تقابلني، فبتقول لكريستيان يحجز لها طيارة لبرشلونة. أول ما بتوصل الشركة بتطلع لسباستيان وموجود في مكتب أبوه، وبتكون أساسا اشترت اللوحة علشان تديها له هدية، لكنه بيكون متضايق جدا بسبب أبوه لأنه وزع ثروته على الموظفين لخوفه من المرض، وإنه استغل ده وكتب حصة كبيرة باسمه لأنه مش مصدق أي حاجة من المرض، مجرد أشعة طلعت بيها الصين لتخويف الأغنياء. حتى كمان لورا مش مصدقة إن ده مرض حقيقي. في الوقت ده بتلاحظ سنانه هو كمان بتبيض، كده المرض انتقل له وأصبح مريض والمرض حقيقي. وأول ما بتخرج بتعرف من كريستيان إن الحكومة أعلنت حالة الطوارئ ولغت كل الرحلات، وده بيخليها تقول له اشتري طيارة خاصة، وبتنصحه في الآخر يخلي باله على نفسه. أول ما بتخرج من الشركة بتلاقي مظاهرات وناس كتير فرحانة بسبب اللي بيحصل للأغنياء، فبتركب تاكسي وبتتكلم مع رئيسها وبتتكلم معاه عن الأسهم والبورصة. وبيلاحظ السواق كلامهم اللي كله فلوس، رغم إنها بتنكر وبتقول أنا بتمنى أكون غنية، إلى إنه بيعزل نفسه وبيلبس ماسك. فبيقول لها مديرها إنه وزع أسهم الشركة على الموظفين وأصبحت ثروتها 900 مليون دولار. فبتحصل لها حالة ذعر وبتجمع كل حاجاتها الغالية، وبتتأكد إن أسنانها مش متوهجة. في الوقت ده جرس الباب بيرن، بتكون قوات من الشرطة. بيقول لها أنت دلوقتي ضمن الأسماء المهمة في البلد، ووضعنا اختيارين لحمايتك، إما إنك تيجي معانا لمكان آمن أو إنك تفضلي هنا في البيت تحت حمايتنا. فبتقول لهم هجمع حاجاتي وهاجي معاكم، ولكنها بتهرب من الباب الخلفي. وبتكلم كريستيان وبتقول له جهزت الطيارة الخاصة، فبتركب العربية وبتتوجه للعنوان ملعب جولف.
الخوف بتلاقي هناك كل الأغنياء بيحاولوا يهربوا في طيارات، وبتقابل كريستيان اللي بيقولها على الطيارة، وبتحصل بين الأغنياء خنايق لدرجة إن واحد بياخد من واحدة كلبها وبيرميه بعيد، فبتحاول لورا تمضي كريستيان على ثروتها كلها بحجة إن توني بيحاول يستغلني وهياخد فلوسي، لكنه بيخاف وبيهرب بعيد، وهي بتركب الطيارة مع الباقي، فبتكلم توني وبتقوله يقابلها هتوصل بعد 6 ساعات. بعد شوية الراجل اللي حدف الكلب بيبدأ يشتم في الفقراء وبيشتم كمان في الحكومة، والكل بيعترض. في الوقت ده سنانه بتبدأ تتوهج، وده بيخلي الكل يقلق، فبتبدأ الناس تزقه وهو بيضرب فيهم لحد ما باب الطيارة بيتفتح بالغلط، وده بيقوم السواق وبيزعق فيهم، فبتمسكوا صاحبة الكلب وبتضرب فيه، وفي النهاية بيقعوا هما الاتنين من الطيارة لحد ما أخيرا بيوصلوا لمطار برشلونة. فبتكلم توني قابلها من الباب الخلفي وبتلاحظ انفجارات بتحصل في المدينة، بنعرف إنه منزل شخص غني كان مستهدف، نفس صاحب الشركة اللي اداها الكتاب وكتب أسهم باسمها. في الوقت ده بيوصل لها توني أخيرا وبيعرفها إن البلد بقت فوضى بالكامل، كل المدن بقت عبارة عن غابة، والشرطة بتحاول تسيطر على المكان عن طريق الكمائن، فبتوقفهم الشرطة اللي عمل فحص ليهم وبيكونوا مش مرضى. في الوقت ده بتدخل عربية نقل كبيرة وبتدمر الكمين، وده حصل قبل ما الشرطي يكتشف هويتهم، فبيستغلوا الموقف وبيركبوا العربية وبيهربوا بسرعة، وفي الطريق بيحصل انفجار كبير لسفينة ضخمة، وبنعرف إن الحكومات صرفت كتير لمواجهة الفيروس، وإن بسببه الميزان الاجتماعي هيحصل له مشكلة، وده لأن الأغنياء بيحاولوا يتخلصوا من كل ممتلكاتهم، فده هيأثر على الحالة العامة بشكل كبير، ده غير الإمدادات الطبية اللي بالملايين. لحد تاني يوم وبيوصلوا لبيت والدتها، بتكون قرية بسيطة منعزلة عن المدينة. أخيرا بتشوف آن اللي بتلعب وده بيضايقها، فبتتوجه مباشرة لوالدتها وبتخاف إنها تغيرها وما تكونش مناسبة لمستواها الاجتماعي، فبتقول لها هي بخير وبسلام، وإن هنا مفيش كلاب سلطة ولا حد بياكل في حد، فبتقتنع لورا بكلامها، وده لأن القرية فعلا هادية. فبيروح توني يجيب أكل وبيوصل لها واحد وبنعرف إن اسمه بابلو، فبيقول لها أنا عارفك من وانت صغيرة، وبنعرف إنها غيرت اسمها ولكنها احتفظت بلقب الأسرة. في الوقت ده بيوصل لها شخص تاني وبيقول لها ما تخافيش، المرض بياخد من الأغنى للفقير، من أصحاب الشركات والمصانع لأقل واحد، لحد ما بيجي الليل وبتعترف لورا لتوني إنها غنية جدا وإنها كانت بتحاول تنقل ثروتها لكريستيان لكنه رفض، وهي دلوقتي خايفة على آن وعلى نفسها، فبيحاول يطمنها توني. في الوقت ده بيوصل لهم بابلو وبيقول لهم لازم تهربوا لأن الشرطة داخلة على القرية، ده غير إن أهل المدينة رافضين بقائها اللي بقى خطر، فبتحاول مرسى أمها تقنعهم لكن حياتهم أهم من واحدة اتربت وسطهم، فبيقرروا يمشوا كلهم سوا لأن المكان بقى خطر عن طريق قارب، وبابلو بيساعدهم وكمان بيودعهم وبيسيبهم وبيمشي. بعد شوية بيحتاروا يروحوا فين بالظبط، فبتقترح مرسى إنهم يتوجهوا لتنزانيا، عندها صديق هناك ساكن وسط الجبال ممكن يستضيفهم، لكن بيرفض توني المقترح، فبتقوله لو عندك حل تاني قول لنا. لحد تاني يوم وبيلاحظوا وجود سفن وقوارب كتير جنبهم كلهم متجهين لشمال أفريقيا لأن أوروبا بقت خطر، لحد ما بيجي الليل وبيضطروا يصطادوا سمك وياكلوه ني. في الوقت ده في حاجة بتخبط في المركب، بتكون فتاة إفريقية بتطلب المساعدة، فبيطلعوها وبيجيبوا لها أكل، وبنعرف إن واجهتها كانت أوروبا. بعد شوية بتوصل لهم غفر السواحل الليبية وبيوقفوهم، فبيسألهم القائد انتوا منين؟ بتقول لورا احنا لاجئين أوروبيين، وبتستعطفهم يقبلوهم عندهم، لكن بيقول ليبيا بترفض قبول لاجئين وخصوصا لو من أوروبا، فبيطلبوا منه يسيبهم يمشوا ومش هيدخلوا ليبيا، وده بيخليه يوصلهم لحد تاني يوم وبيصحيهم وبيطلب منهم يسبحوا لحد شاطئ بلد إفريقية. فعلا بينزلوا وبيسبحوا لحد الشاطئ، وأول ما بيوصلوا بيلاقوا قدامهم ناس كتير من كل الجنسيات وخيم ملاجئ، والناس كلها بتتخانق على الأكل اللي بيوزعه الجيش، حتى البنت الإفريقية اللي أنقذوها بتسيبهم وبتروح تجيب أكل وبترجع تديهولهم، فبيتعمل لهم اختبار وبيتأكدوا إنهم سلام وبيفصلوا البنت الإفريقية عنهم. فبتقول مرسى دي عنصرية ضد البشرة السمراء، فبتقول لها تحب تروحي معاها، لكن بتقول البنت أنا هكون كويسة. فبيقول لهم ظابط إن الوضع هنا صعب ومفيش أي دولة هتقبلكم، ولكن هم مش حابين يرجعوا لأوروبا مرة تانية، فبيقول إن هنا في عجز في الأكل والشرب حتى الأدوية، والأفضل يشوفوا أي طريقة يخرجوا بيها. بنعرف إن البنت الإفريقية مسلمة وبتكون بتصلي، ولما بتخلص بتقرر تاخدهم وتطلب مساعدة من أي خيمة، لكن الكل
بيرفض بسبب قلة الموارد، لحد ما أخيرا واحدة بتقسم أكلها معاهم. في الوقت ده لورا بتقابل واي موظف الشركة اللي كان ليه نصيب من فلوس المدير، فبتطلب منه مساعدة إنهم يركبوا سفينة طرابلس بكرة. فبيقول لها البلاد الفقيرة بس اللي نجت ومفيش أي بلد هتقبلنا، وبنلاحظ إن أسنانه متوهجة معنى كده إنه مصاب، لحد ما بيجي الليل وبيمشوا وبتتأكد لورا إنها لسه سليمة. فبيدخلوا الخيمة علشان يناموا، وبتقول لورا لتوني أنا حاسة إن بكرة حاجة هتحصل وعاوزاك تعرف إن مهما حصل ما كانش الغلط منك ولا مني. فبيفضل توني ساكت ومش بيتكلم، لحد ما بنلاحظ إن أسنانه توهجت وإن ده حصل لأنه مضى عقد انتقال ثروتها ليه، وبكده هي بقت فقيرة وهو بقى غني، ودلوقتي هو مستني نهايته. فبيودع قام بنته وبيخرج، وبتفضل لورا تعتذر له عن اللي عملته، وبتخرج البنت الإفريقية ومرسى وبيشوفوهم. في الوقت ده بتهجم عليهم مجموعة، وده بيخلي لورا وتوني يجروا لقام بنتهم، لحد ما بيشوفوا اتنين واخدينها. فبيمسك توني واحد وبيضربه بعصاية من الأرض، ولورا بتمسك التاني وبتضربه لحد ما بيخرج سكينة وبيعورها في رجليها. فبيتدخل توني وبيضربه لكنه بيسحب السكينة وبيطعنه في قلبه. فبتمسك لورا حجرة وبتضربه في وشه، وبتكمل على التاني لما بتشوف توني. فبيموت توني. بعد فترة بنشوف لورا وهي مع آن والبنت الإفريقية، وبتوصل لهم مرسى بصديقها اللي من تنزانيا. فبيدخلوا الخيمة جوه مع مجموعة، وبنعرف إنهم صنعوا قارب كبير يهربوا فيه كلهم لطرابلس. فبينزلوا في البحر كلهم لحد ما بيجي الليل عليهم، وبيشوفوا قدامهم المدينة وإنهم خلاص قربوا، لكن بيسمعوا صوت غفر السواحل بيقربوا منهم، وده بيخليهم يسكتوا. فبيقربوا عليهم بمركبتهم ومش بيقفوا، رغم إنهم بيترجوهم يقفوا لكن مش بيقفوا. فبينطوا كلهم في البحر، والمركب بتكسر القارب اللي صنعوه. فبتحاول لورا تنادي على آن بس مش بتلاقيها، لحد ما بتنام من كتر التعب. وفي تاني يوم بتطلع على الشاطئ وبيوصلوا لها عرب، وبيقدر واحد ينقذها وبتفوق. فبتحاول تدور على آن لكن مش بتلاقيها، وده بيخليها تجري وهي مش عارفة رايحة فين، لحد ما بتوصل لواحدة كبيرة بتديها هدوم عربية علشان تتنكر وتكون من أهل المدينة. لكن بعد شوية بتوصل لها عربيتين من الشرطة، وده بيخليها تقف وبتكون قلقانة جدا، بس في آخر لحظة بيسيبوها وبيمشوا، لحد ما أخيرا بتقدر توصل لآن وباقي المجموعة، وبتعرف إن مرسى أمها ماتت. فبيقرروا يجهزوا وبيمشوا في عربية لاجئين لحد ما بيوصلوا لواجهتهم وبتنزلهم الشرطة. فبيركبوا عربية تانية، وبنلاحظ إن عددهم كبير جدا، وبيمشوا أكتر من يوم لحد ما بيوصلوا لمجموعة تالتة فيها الناس السليمة والناس المصابة. بعد شوية بيريحوا وبيشربوا من بير، وأي مجموعة أو قبيلة بيعدوا عليها مش بيرحبوا بيهم، لحد ما أخيرا بيوصلوا الشاطئ وبيقابلوا قبيلة جديدة وبترحب بيهم. فبيدخلوهم لكوخ وبيساعدوهم. بعد شوية بيجمعوا كل حاجاتهم في طبق، حتى لورا بتقدم ساعتها وسلسلة، وبيبدأ يختار كل شخص حاجة من الحاجات، لحد ما واحدة بتاخد ساعة لورا وده بيضايقها، ولورا بتاخد أي حاجة قدامها. بنعرف إن القبيلة بتعتمد على مساعدة نفسها، بيصنعوا وبيعملوا كل حاجة بإيديهم. فبتبدأ لورا وآن يتكيفوا مع الجو. بعد ما اتنازلت لورا عن الفلوس والنفوذ بقت عايشة حياة بدائية جدا. في تاني يوم كلهم بيحطوا نفس الحاجات في الطبق، وبيبدأوا يختاروا عشوائي مرة تانية، وواحدة تانية بتاخد ساعة لورا، ولورا بتاخد مبرد وبتبدأ تجمع صدف وبتلمعه. وبنلاحظ إن القبيلة كلها فرحانة بالجو، لحد ما بتلاحظ لورا واحدة قايمة فبتمشي وراها بتديها الصدف اللي هي لمعته، لحد ما بتبص على الساعة علشان تاخدها، ولكن الست بتتصدم لما بتشوف سنانها اللي بدأت تتوهج، وده لأن طبعها ما اتغيرش ومفيش مرة تأقلمت مع المجموعة، عكس بنتها آن اللي حست إنها واحدة منهم وهي لسه زي ما هي باصة لفوق. ولحد هنا بينتهي فيلمنا. بتمنى يكون عجبكم، وما تنسوش تعملوا لنا لايك وتشتركوا معنا في القناة وتفعلوا جرس الإشعارات علشان يوصل لكم كل جديد. دمتم في أمان وسلام. سلام.